السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. سائل يقول: بلغت من العمر 70 سنة ولم أصلي، وأنا اليوم أريد أن أصلي حتى أطلقك بليس. يطلقك بليس بالثلاث خلاص، يعني ولات ما عندكش الصحة حتى باش تعصي ربي ما تقدر، خلاص الصحة راحت البطارية. سئلت شكون عقد الزواج تاع ادم وحواء، قال لك لان ما كانش كاين ائمة. شكون عقد لهم؟ سئلت عن كلب اهل الكهف، شكون هو؟ دوبرمان ولا caniche ولا chien berger؟ يا صاي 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 برد القلب من هادو العرب. سئلت عن نملة سيدنا سليمان، واش من لغة هدرت، بالانجليزية ولا بالعربية؟ سئلت عن لغة اهل الجنة باش يهضروا، واحد يقول بالعربية، الاخر يقول بالقبيليه، فكان جوابي: ادخلها وهضر باي لغة شئت، المهم برك ادخل الى الجنة. سائلة من قسنطينة تقول: هناك رجل سكن قلبي. هذا سكن قلبك لأن عنده أزمة سكن، ما صابش وين يسكن مسكين، على بها فتحتي قلبك، راكي تحلي في أزمة السكن انتيا. مليح هكذا الخدمة تنقص على وزير السكن سي تبون، كل راجل يسكن في قلب امرأة وأنا حلينا أزمة السكن. هذه مليحة الوزير الساكن، هذه رجل سكن قلبي. كي كنا صغار كانوا يقرؤون وطني وطني فيه سكني، وكي كبرنا أغلب الناس ما عندهم السكن. وين هذه وطني وطني فيه سكني؟ حسبنا الله ونعم. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.